في ال virage، وان شاء الله نشوف ايام زمان. يا رب تعود كل parti كيف نديرو solidaires في جو ال curva sud، ترجع بينا الايام. شمس الدين، مرحبا بك على موقع كافي باب سويقة ترجي.net. بارك الله فيك، لبيت الدعوة لكافة ال membres نتاع ال site هذايا. ان شاء الله رمضانك مبروك سير سيدي، وان شاء الله كل عام ترجي بالتيتروات كيما السنة. مرحبا بكم، ومش مزية باش نجي ونعمل interview معاكم، ça fait plaisir. وانتم ان شاء الله رمضانكم مبروك زاده، وان شاء الله رمضان مبروك على المكشخين الكل ان شاء الله. ميرسي شمو، عايش خويا. نبداو احنا تو شمو، نهار ثاني في رمضان، تبارك الله سخانه ونهار طويل. كيفاش نجموا نكوروا في ال période هذيا في القايله مع 3:30؟ كيفاش تظهر انت، كيف يظهر لك الشيء هذا؟ بالنسبة ل l'entraînement والماتشوات بصفة عامة في رمضان يقلقوا ال joueur، وحتى كان باش يسيم ولا حتى تبدا عنده مثلا كيف انا repos سيم، تنجم ترجع عليا بال négatif، فهمت؟ نجم بعد رمضان تصير لي blessure ولا حاجه. من المستحسن اللي نعرفوا لازم واحد يسيم يعطي حق ربي، اما احنا خدمتنا ذي لازمنا les sportifs ناكلوا مليح ونشربوا برشا ماء، surtout في السخانه تويكا تقلق برشا على les blessures. واحد ان شاء الله ربي يسامحه، واحد باش يعوض ان شاء الله من بعد. de préférence واحد يفطر وياكل مليح ويشرب بالقدا ماء باش ينجم يقاوم السخانه ذي ويعطي rendement باهي. ماك تعرف joueur يعيش بال rendement، و l'Espérance تشوف معناها قاعدين عاملين parcours باهيه، ومازالت الماتشوات وعندنا Champions League و Coupe d'Arabe، معناها الناس كل حاجتنا بالجوارات الكل. de préférence ما يضرب حتى joueur. ان شاء الله نعرفش، انا ما نقولش الناس الكل لازمها تفطر في رمضان، على الاقل في الماتشوات نفطروا وباش نعملوا ماتش باهي ان شاء الله، وماتشوات الكل باهيين ونيفيتيو les blessures ان شاء الله. واضح. نعاود نرجعوا سنين التالي. شامو formé في l'Espérance، ومن بعد في ال cadets يغادر ال Parc، يعمل مرحلة عدد نوادي تونسيه، ويعاود يرجع en tant que senior. كيفاش شفت انت ال formation نتاعك وخرجتك من ال Parc ومن بعد العودة نتاعك لل Parc؟ انا بالنسبة لي انا لحد الان فرحان برشا بال carrière اللي عملتها. حتى الجمعيات اللي تعديت عليهم حبوني وعملت فيهم عوام باهيين، que ce soit في les jeunes في l'Espérance، وكي مشيت الحمام معناها تلهوا بيا وفرحوا بيا واطروني، وزاد في l'Étoile كيف كيف عملت presque عام، اما حبوني فيه وكنت من احسن الجوارات في الجمعية ذيك. وبعديك الحمد لله حاب نشكر بالمناسبة ذي سي حمدي المدب اللي عطاني الفرصة ذي باش نرجع لجمعيتي الأم اللي حبيتها، ومن الصغرى كنت نحلم باش نلعب senior في ال terrain هذايا. كاو معناها في الصغرى عملت presque 7 سنين في les jeunes، معناها حتى عديت عامين مع ال catégorie الأكبر مني. بعديك جاء مسؤول اللي حب عمل لي حب في وقتها في ال période هذيك، قال لي اللي هو ال directeur technique وقتها مختار تليل، عنده physionomie اللي معناها الملاعبية اللي قصار ما ينجموش يلعبوا كورة، فهمت؟ معناها برشا برشا جوارات ضروا فيها وقتها، مش كان انا، ثم ملاعبية نذكرهم ملاعبية بالقدا، فهمت؟ كانوا ينجموا يوصلوا senior واحد ويعاونوا l'Espérance، وعلى غالب بعثني انا الحمام، ومن بعديك معناها كلف الجمعية معناها فلوس، معناها كان نجم نحتفظوا بها الفلوس هذيك وانا ولد l'Espérance ونكمل نتكون في l'Espérance وبالكش نتحسن اكثر من هكا. معناها كلف الجمعية فلوس اللي هي شريتني بها من l'Étoile، معناها كان مبلغ معناها محترم جدا. نرجع على ال formation تو، شمو formé axial ولا formé milieu terrain؟ برشا ناس تسال. انا formé milieu terrain، نلعب مليح في السقايا، كنت. انا ودراجي فرد catégorie، يلعب هو 10 وانا 8 بجنبه. كنا معناها من ابرز الملاعبيه اللي كنا في ال génération هذيك. هو دخل قبلي الحقيقة، أنا بعديك جيت بعده بعامين ظهر لي. ثم des entraîneurs كانوا يحبونا بالقدا، كنا من ابرز الملاعبيه اللي معروفين في ال parc، معناها زوز قصار، فهمت، الناس كلهم مركزين معانا وكنا نلعبوا مليح في ساقينا. بعديك كي كبرت، معناها vu la taille نتاعي، شافوني نجم نكون un axial. بديت في l'entraînement في حمام الأنف، معناها كي مشيت لحمام الأنف بديت في l'entraînement نتحسن بشوي بشوية. عاوني وقتها، كان معايا سليم سيسي، كان معايا معين، عاونوني بالقدا في ال formation تاعي وقتها على اول ما بديت نلعب في l'axe. بعديك شديت روحي ومشيت معايا. نعاود نرجعوا للمسيره نتاع شامو في l'équipe professionnelle نتاع l'Espérance. شامو جي في جانفي 2013، تو ليك 4 سنين ونص. زيت انت في فترة انتقالية بعد finale Champions League نتاع 2012 ضد الاهلي وهزينا احنا في 2011. جيت انت 4 سنين ونص، ثلاثة تتويجات، زوز بطولات وكاس. كيفاش تشوف المسيرة هذه؟ كيفاش تعمل bilan تاع 4 سنين ونص في l'équipe pro نتاع l'Espérance؟ بالنسبة لاول ما جيت l'Espérance كنت joueur de valeur. جيت direct لعبت، سي ماهر عطاني ثقة بالقدا. وقتها جيت عند سي ماهر كنزاري اللي نشكره بالمناسبة ذي، اللي هو عاوني برشا في ال période هذيك. Direct حطني titulaire ويعمل فيا comme un leader. Bilan معني انا راضي على مردودي، معني كي تشوف les statistiques نتاعي ديما parmi les meilleurs joueurs. في 4 سنين marqué 12 بونتو. بالنسبة لل défenseur معناها ça va، معناها 12 بونتو في 4 سنين معناها حاجة باهية. قاعد نعاون في l'attaque. شنو اخر؟ بالنسبة للتيتروات، 4 سنين ثلاثة تيتروات. ومازال العام ما وفيش، معناها باهية في ال Champions League، وخاطر عندنا جمعية باهية نجمو نمشيو للباهي ان شاء الله. باش نعاود نرجعوا justement على ال parcours نتاع السنة، برشا برشا ماتشوات فيهم رهان، برشا stress، système play-off. كيفاش شفت انت المسيرة نتاعنا وكيفاش شفت surtout ال match نتاع ال finale ضد l'Étoile 3 في رادس؟ السنة كنا الناس الكل كنا عازمين باش نعملوا saison باهية vu عمناول المظلمة اللي تعرضنا لها. عملنا اليوم السنة système play-off اللي عرفنا اللي من الأول باش تكون سهلة، أما في ال phase الثانية هي اللي باش تكون صعيبة. حضرنا روحنا comme il faut، الجوارات الكل كانوا عازمين بالإدارة، les entraîneurs، que ce soit سي عمار ولا سي فوزي، زوز رباحة، زوز يحبوا على تيتروات. هذيك هي العقلية نتاع l'Espérance، يلزمك تربح. عملنا parcours باهي في ال championnat، كما قلت لك كنا أحسن خط هجوم، كملنا بأحسن خط دفاع زادة. عندنا أحسن هداف توا اللي هو ياسين. معناها les statistiques الكل يقولوا اللي ترجي بطل السنة. ان شاء الله. من اهم البونتوات اللي ماركتهم l'Espérance السنة شامو، بونتو CSS، 97 دقيقة لعب، 77، reprise de volée. ذكرني اللي شامو مرتين ضد CSS، مرتين ضد ال Club، بونتو جرجيس السنة زاد في ال coupe. شامو ديما non seulement يماركي بونتوات décisifs، en plus بونتوات حلوين برشا. شنو السر نتاع الحكاية ذي؟ قلت لك انا راني كوارجي milieu terrain، كنت نلعب مليح في ساقية، معناها قاعدتك الريشة نتاع les reprises، les talons، نخرج نعمل passes décisives، خرج راس راس، les passes longues نتاعي صحاح. بالنسبة للبونتويات معناها انت قلت زوز، ماركيت ثلاثة لل CSS. اول عام جيت فيه ماركيت بالراس، وعام ماركيت، والسنة ماركيت ثلاثة لل CSS. عام خذيت احسن هدف في الموسم اللي هو بونتو contre le Club Africain. والسنة ان شاء الله بونتو صفاقس باش نصدم بيه، هذاك زاد بونتو مزيان برشا في وقت حاسم كيما بونتو ال Club presque في وقت صعيب، وقتها في اخر ال mi-temps. ال match CSS زاد 77، وكانت l'équipe CSS الكلها التالي، وكل ما الوقت يمشي كل ما تزيد تصعب علينا ال partie. بعد الماتش معناها سي فوزي قال معناها كنا باش نعملوا risque، كنت قال له كنت باش نطلع شامو avant-centre، يا اخي même pas دقيقتين من التخمام هذاك ماركيت بونت، قال اللي خمم فيه صار، فهمت؟ الحمد لله قاعد تحسن بشوية بشوية، وكل ما واحد يتحسن كل ما ياخذ ثقة في أكثر في روحه، والثقة هي اللي تجيب البونتوات وتجيب الماتشات المزيانين وتجيب ال rendement ان شاء الله. À propos من الثقة وال rendement وكل شيء، كلمة على ال pubalgie، نذكر وقتها خلقتك برشا، وقت اللي عملت العملية والحمد لله وارتحت et cetera et cetera، شفنا شامو constant saison كاملة موجود، ما عادش les présences par intermittence، ما عادش القلق وكل شيء. عاونتك برشا العملية هذيك. صحيح، كنت نتشكى من الاوجاع ال pubalgie نتاعي، انا شقيت عليها في حمام الأنف، اما ما كانتش العملية ناجحة 100%، قعدت كل مرة تمشي تمشي وترجع لي. الحمد لله في l'Espérance عندها staff médical نحب نحييهم اللي معاونينا برشا، على راسهم سي ياسين اللي pratiquement من اهم العناصر اللي نجحونا في الاعوام هذوما الكل. تلاهوا بيا بالقدا الحقيقه، وماك تعرف خاطر rythme مش كيما في حمام الأنف كيما في l'Espérance. راهو حمام الأنف نجم تلعب 24 ماتش في العام، l'Espérance توصل حتى 50، معناها le nombre de matchs وال rythme مش كيف كيف، فهمت؟ هذاك اللي قلقني شويه، فهمت؟ وتعرضت لإصابات من الأول، ومن بعديك شديت الريقلة والحمد لله، واستانست بال rythme وشديت روحي وعاونت صحابي، فما ماتشات كنت فيهم décisif، وهذيك هي الجوارات الكبار باش يتعرضوا des hauts des bas. ان شاء الله واحد يخدم على روحه ويعطي كل ما عنده باش يقعد l'image نتاعو باهية في عينين المكشخين الكل. تعرف جمهور l'Espérance يحب كان على ال rendement وتيتروات، وخاصة ال joueurs اللي يحبوهم وهما يشوفوهم des cadres، ماذا بيهم ديما يلعبوا ويعملوا ماتشات باهيين ويكونوا في ال top، حتى كي يهبطوا شوية يقفوا معاهم، ما ننساهمش. انا السنة كي طاح ال rendement نتاعي كانوا معايا، و même حتى بالتليفونات وحتى في les pages، معناها وقفوا معايا في الشارع، الناس كل عطاو فيا ثقة وقالوا اللي يعرفوني معناها ال rendement نتاعي، يعرفوا ال niveau نتاعي، وقفوا معايا باش نرجع ال niveau نتاعي. الحمد لله قاعد نرجع بشوي بشوية وقاعد نفرح فيهم وقاعد نعمل في ماتشات باهيين. ان شاء الله نكمل هكايا ونطلع palier اخرى، وان شاء الله في Coupe d'Afrique، ان شاء الله في Coupe d'Arabe نعاون صحابي بالقدا. كلمة على الفريق القومي، double confrontation ضد الكونغو في اخر الصيف، تأهيل لكأس العالم 2018، شامو نجم يكون ركيزة من ركائز الفريق القومي؟ صحيح، دخلنا تو في الجديات بالنسبة للمنتخب. match aller-retour contre الكونغو هي اللي باش يحسم كل شيء. Entraîneur جديد، staff جديد، روح جديدة كما نقولوا. اي joueur في تونسي باش يطمع في l'équipe nationale كيفي انا، خاطر l'équipe nationale تطلعك palier اخرى، تعطيك ثقة اكثر، تعطيك حجم اخر. الماتشات les internationaux هذوما يقويو ال joueur، يطلعوا في ال niveau نتاعو. بالنسبة للقائمة، إن شاء الله أنا ماذا بيا نكون في القائمة ذي ونعاون ونعطي كل ما عندي، خاطر qualification ال Coupe du monde كل 4 سنين، مش كل يوم تونس تمشي Coupe du monde. ان شاء الله نكون parmi ال groupe هذا اللي باش يعمل ال qualification هذيا، وعلاش لا اللي باش يمشي ال Coupe du monde. حظوظنا وافرة. احنا عنا ماتش في تونس وبعديك ماتش لبرا. ان شاء الله نعملوا ماتشوات باهين وزوز ماتشوات ونربحوا ماتشواتنا ونتعداو ان شاء الله. سؤالات على السريع شامو، اقوى axial لعبت معه في ترجي الرياضي؟ عنتر يحيى. اكثر attaquant قلقك؟ يانيك في l'entraînement. دفاعك، ال défenseur نتاعك المثالي؟ راموس. équipe ك المفضلة في خارج تونس؟ الريال، ريال. اقوى لاعب قريب لشامو في ال groupe؟ تحشمني تاخذ صحابي. بالنسبة لل groupe باهي، الناس الكل يحبوا بعض، الناس الكل قراب لبعضنا، معناها كي تشوف في l'ambiance في وسط terrain، الناس الكل معناها في بعضنا كما الصغار والكبار، فما قدر وفما كلي قراب لبعضنا بالقدا كل خوات، فهمت؟ قاعدين هذيك ال point fort نتاعنا، الناس كل نحبهم، الناس كل صحابي. Bon غيلان اللي هو يبات معايا يسمى اقرب واحد ليا. اغنيتك نتاع ال virage المفضلة؟ ترجع بينا الايامات. كان تحكي لنا طرفه في ال groupe ما بين الملاعبيه. طرفه بين الملاعبيه، طرفه هي معناها في عطلة احنا خرجنا وقتها، خرجنا congé كيما نقولوا نحنا، مشينا خرجنا، خرجت انا و groupe وقتها معايا بليل يوم عكيشي شودي، وقتها خرجنا باش نعملوا تبحيرة، خدينا jet ski، خرجنا في البحر شيخيا معناها، انا شيخ مع jet ski، جاي واحد خلفي، ما تسألنيش عليه شكون السيد هذا، خليه في الموت. سمعنا الاربع جوارات عرفنا شكون. بس ظاهر هو يعيط يا بابا يا هيك خلفي jet ski طاح زعما غرق زاد حال حليل هذيك. En tout cas شامو بارك الله فيك لبيت الدعوة خويا، نخلي لك كلمة الختام لجماهير الترجي الغفيره. جمهور الغالي، جمهور البلاد، ان شاء الله نفرحوه، جمهور ترجي كبير وقف معنا برشا في الماتشات الكبار وحتى في الماتشات المتوسطين اللي كنا نجموا نربحوهم facilement، كان حضوره باهر في les déplacements، كان حاضر معنا. ان شاء الله نفرحوه، اقل حاجة ذي قدمنا له ال championnat، مازال عنا قينا له باش يقعدوا soi-disant عاقلين هكا، قعدوا عاقلين، شجعوا بنظام، رانا نسحقهم في كل partie. ما عادش نحب نشوفوا المدارج فارغة، ما نحبش نشوف ترجي تعاقب ماتشات huis clos، واحنا نوعدوهم بال rendement وبحب المريول وبالعرقان على المريول. ان شاء الله ترجي زينة، وان شاء الله تتروات لينا ان شاء الله سنين. سي شمو ربي فضلك.